واحد راه معيط لي. كنت تلاقيت مع السي كمال الوجدي، قال له ودي بلا انا صونيت عليك في الواتساب. donc انا ربما ان ديك النمرة تاع الواتساب يعني ما يعني كان قلت له شكرا وكنزيد نشكرهم هذا المنبر ديالكم هذا، ولكن انا ما نغليش entre اخر ولا. المهم انا جيت بدون دعوه، جيت انايا ودخلت وشفت هذه الاجواء هذه، ولكن انا لحد الساعة السي طارق انا ما فهمتش زعما داك الشيء. انا ما نكذبش عليك، انا صحاب نادي نجي يعطوني شي شاك وكذا ويقولوا لي روح. حسابك غادي يفرخوا الفلوس، الفلوس فيها الدراهم العاقه. قلنا لك ذاك النهار العاقه يا زعاقه. هي بصراحة والله ما نكذب عليك، زعما انني محتاج، والله الا محتاج، ماشي غير انا، الامة كاملة نتاع الموسيقى، الناس تاع الفن وكذا، كلشي راه محتاج. المهم زعما واش بغاونا نبقاو نديروا لهم البندير ندير لهم هكا في سبيل الله. سي كمال، خديت الدعم صراحه؟ واش غادي نقول لك، خديت انا الدعم تاع الجمهور الكريم، داك الحب ديالهم هو الدعم بالنسبة لي انايا. انا بالنسبة للدعم ولا انا ما ديت حتى دورو وما عطوني حتى دورو، وهاد الثقافة ما كتعترفش بكمال، ما كتعرفوش بعدا اصلا، يعني واخا هي كتعرفك دايرة براسها عمية ما كتشوفكش ما كتعرفكش، ما عطوني حتى شي حاجة والو. المهم القلب كان عامر وخرجت بواحد التصريحات وكذا، وكنت نتمنى سمح الوزير، كنت نتمنى. سي كمال، شكون هو احسن مغني في المغرب؟ ما اودي السي طارق. لا خصك تجاوبني. ما عرفتش انا، الجواب راه عندك السي طارق. لا خصك انت تقول لي. كمال هبالينا. هو احسن مغني. ما كانش اللي هادي. علاش ما سولتنيش؟ قول لي علاش. علاش انت هو احسن مغني في المغرب وفي العالم؟ في العالم. هذا هو اللي خص الجمهور الكريم، خص الجمهور الكريم ما تشوفوهاش فيا زعما بحال هكا parfois تقول لي انت انا هو احسن مغني في العالم. علاش؟ كنتاز بواحد الصوت قوي، داك الصوت القوي عنده مثلا عنده واحد الدرجات كبار. انت الدرجات ديالك ما كاينينش. يعني ما كاينينش plus سي طارق الاحساس. donc انا باش احسن مغني في العالم بالاحساس ديالي، ما كاينش اللي عنده الاحساس بحالي. وتحمل المسؤولية في الكلام ديالك، لقاش بزاف تاع الفنانة غادي يبقى خاطرهم. شكون هاد الفنانة؟ قلت لك كاينه كمال هبالينا، فر هاد الفنانة ما كان لا فنانة لا والو، كاينه كمال هبالينا. ما كانش كاع زعما شي فنان كاع في المغرب بعدا، هنا في هذا المغرب، هنا في المغرب ما كاينش، وحتى في l'Algérie ما كاينش، كاينه كمال هبالينا. انا des Algériens، تحية كاع الشعب الجزائري، des Algériens كيبغيوني ومهلوسين بيا، كيتصنتوا لي كاع les jeunes. خصك تعرف السي طارق بلي انايا من l'âge تاع 13 عام، خلينا من الدراري الصغار تاع اللي كتجيهم بحال ديك اللي كدير لهم ديك اللي الرضاعة، donc ولا ديك فاتحة، بحال راه شحال من مرة كتبغي تنعس ولدها ولا بنتها تبقى تقول له oui oui. سي كمال، غادي نعطيك ثلاثة تاع الاسماء، سمعتني؟ ثلاثة تاع الاسماء، ثلاثة تاع الاسماء ياك، وغادي كل اسم غادي تعطيني عليه واحد الراي ديالك. غادي اول اسم سعد المجرد. شوف، سعد المجرد، انا بالنسبة لي انا شخصيا احتراماتي ليه واحتراماتي لذاك الفن اللي كيديرو، انا سعد المجرد يعني خاصني نخدم شي 80 عام باش نقدر نوصلو في ال niveau ديالو، يعني فين وصل. ولكن عاد دركا قلت لنا انا هو احسن مغني في المغرب ولا عاوتاني ما دابا راك تسولني ما قلتليش واش شكون اللي احسن، واش قلت له واش انت ولا انا احسن منه، انا مغني عليه. بصح عاد دركا قلت لي خصني 80 عام. Pardon، باش نجمع الفلوس اللي جمعهم العاقه اللي جمعها هو، لا خويا بصح بالو لا هو يعرفني ها هو. عندك موتور ديال الطيارة كما قلت لهم واحد المرة. خويا سعيد تحية لك، هاي تحية لك، بصح انت تعرفني بلي انا واعر عليك، وإلا انت ما تعرفنيش بلي انا واعر، انا كون نعاود لك disque ديالك ما ديش تقدر تزيد تغني مرة اخرى داك ال disque، والله ما تقدر تغني. ان علاش غادي نطلع لك المقام، ان انا عندي قد هكا المقام سميتو ما نجعل كاع السمية ديالو كاع. غنزيد لك الاسم. السمية ديالو والله ما نزيد كمال، غادي نزيد لك، اسمعني، غادي نزيد لك الاسم الثاني هو غادي نزيد لك الاسم الثاني، الشاب خالد. الشاب خالد، الشاب خالد انا بالنسبة لي خصك انت كتقول انت هو ملك الراي، هو ملك الراي، واش انت ملك الراي الجديد هو القديم ولا غير باش نفهموا؟ بعدا راها باينة هذه، انت راك جاوبتني عليه قبل ما نجاوبك انايا. Non الشاب خالد احتراماتي ليه، احتراماتي ليه، حتى هو من واحد الجمهور واحد الشعب. انا بعدا بالنسبة لي انا ما كنغنيش. انا ما كنغنيهش، وغادي نقول لك ما يعجبنيش. نقدر نقول لك يعجبني في شي chanson زوج، يمكن هكا يعجبني مثلا. بصح انايا كيطلبوني في سهرات العراس ولا فين ما هكا، تقول لي دروك غنية، ما نغنيهش انا، ما كيطربنيش. c'est-à-dire قال لك اللي كلا حقه يغمض عينيه، c'est-à-dire يعني هو كلا حقه، صافي. الله يعاوننا ويعاونو كاع، ما يدورش بالهبال. انا هو عاود براسو، الا بغاوني الجمهور قال لي عاود له شي disque الواعر ديالو، داك الواعر ديالو غادي نعاودو له، ونعطيك باللي اليقين والله ما يزيد يغنيه. كمان انت جات كورونا وكان عندك مجموعة ديال السهرات وكي صرات في كان ما عندك زهر ولا دايعين عليك ولا حتى درت ال succès وكل شيء وقف. خو كمال، غير فهمت، فهمنا هذه القضية هذه، انا جاتني bizarre. كمال تلونسا وكي جات الخدمة بلعوا، سدوا عليك كل شيء. واش تابعك شي سحور ولا؟ لا، ماشي سحور خويا طارق. قال لك خيرها في غيرها، يعني نستناو ربي. حنا نهار كاين لوحك نهار، حنا غدا ما عارفينش. كنديروا rendez-vous نتلاقاو في القهوه، ولكن parfois تصوني لي تقول غادي كنت جاي وراه هذا المنظر وقع كذا، يعني ما عندناش الحساب ديالو. يعني انت كورونا هي المنظر اللي وقع؟ Bien sûr، ما كناش ناويين عليها السي طارق. ماشي غير انا، انت حتى انت والاخر والاخر وبزاف تاع الناس والمغرب والعالم كاع. يعني انا فرحت وعرفت راسي بلي غادي نصوفي دارنا، والله ما نكذب عليك. ضربت الحساب، قلت لهم غادي نشري لكم دار وغادي ندير دار، قلت لهم غادي ندير لكم ونفعل لكم ونصنع لكم. ما بقات عليا وليدي ما تبطاش، قعد هي ما تضربيش. اما قلت لهم شي في الشهر نجيب لكم ثمن دار ونجي يا شهر وهكا، وبقاو يدعيو معايا وكذا. نط انا جمعت les papiers تاع الفيزا ديال قبل ما يجوني السي طارق l'invitation ات. مشيت جمعت ال dossier ديالي، لان ال dossier ديالي مقبول. انايا مشيت دفعته. النهار اللي مشيت عيطوا لي، مشيت الفيزا لقيت تماك جوج تاع السيكريتيه، تحية ليهم حتى هما من les fans ديالي مساكين، سلموا عليا، ça va بالينا كذا اخوتي. قلت لهم اني جيت ندي البيع. قال لك اودي اخويا كمال. مشيت لهم le 16، oui le 16، le 16 واخويا طارق le 16، وهي تبلع le 18. قالوا له ودي بلي كل شيء راه annulé. المهم ما كان لا هاك وراء ولا قبض. يعني قال له ولا frontière تبك كذا. قال له ودي المهم انا نجيك بصراحه، زعما تاسفت، والله ما نكذب عليك، استغفر الله العظيم، يا ربي تسمح لي. انا تاسفت وراني عاد مأسف plus de cent. المهم جا هاد الدعم اخويا طارق، ما عطاونيش حتى 4 دورو وانا داير succès عالمي. هم عارفيني المغرب. المهم علاش هاد الحقره هذه؟ ماشي مزيانه هاد الحقره. انا بالعكس، انا هاد الحقره ماشي هي اللي كتردني، هي اللي كتزيد تزعمني وهي اللي كتزيد تخليني في الشحنة ديالي باش نزيد نخدم، غادي نزيد نخدم. وانا نقول لك من السي طارق راه جاية هاد la chanson هادي اللي راها جاية هادي. المهم هادي يزيد يامن بيا بنادم ويامنوا بيا دوك الفنانة الكبار. هادي يقول لك اودي بلي هذا فنان، لان راك كتشوف انت براسك دروك، انت هو الدري راه كان يشوف راني ملي دخلت هنا مع الفنانه، هما راهم يجيو يتصوروا معايا وهما راهم يجيو يجلسوا معايا وراهم يديروا لي live، يقول اخو كمال يبان معنا. هذا شرف لي يعني. ولكن راه كاينه واحد شي حاجه، راه ما يمكنش بنادم غادي يقول لك انت زوين وانت ماشي زوين، ما يمكنش. فنان فنان وصافي. سي كمال، اخر كلمة لشوف تيفي والجمهور اللي كيتبعك، تفضل حدا الكاميرا. اخر كلمة شوف تيفي، كنقول شوف تيفي دائما كنقول لكم شكرا بزاف، شكرا شكرا، وشكرا للمسؤول الاول ديالكم، شكرا لمارينا مارينا ماريا السي دريس و la capage كاع كامله. les deux هنا في وجده، كنشكروا السي طارق السي حجي، وكنقول لكم هذا الشهر يدخل عليكم ان شاء الله بالخير وباش ما تمنيتوا وبالرحمه ان شاء الله. نطلبوا ربي يبعد علينا هذا كورونا ان شاء الله، هذه تبعد sûr ان شاء الله. وش غادي نقول لكم؟ المهم هبالينا هو هبالينا، تقبلوا كمال هبالينا هكا. انا اخوكم ومانيش ندير عليكم ديك اللعبات زعما نجي ولا voilà، non، انا اخوكم. Donc غادي نقول لكم ويك ويك شوف تيفي ديالي وكوكو، شوف تيفي ديالي، شوف تيفي، نموتوا عليك.